مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله مناح. ان شاء الله جمعة مباركة عليكم كلياتكم. هلا طبعا كل يوم جمعة طبعا نحن بنجي عند بيت ستي، فمشان هيك قاعد انا وجدو. الله يحييه جدو، كيفك؟ اهلين وسهلين. الله يحييه. أهلين جدو. اهلين. فشو انا بحب اقعد هيك مع جدي وبيقعد بيحكي لي هيك قصص قديمة وزمان هيك كثير بحبها انا. فقعد عم يحكي لي قصة المكرجي، فجدو انا حبيت يعني شاركها معكم. فجدو سمعنا شو هاي المكرجي؟ من زمان يعني يستأجروا شلون من يستأجروا زمان كان يستأجر واحد غرفة عند جيران، عند صاحب البيت. ايوه. يعني إذا صاحب البيت عنده غرفة فاضية ما بصير يخليها فاضية، بده يحط فيها مكرجي. مكرجي، شو إيه؟ هذا مكرجي؟ يعني مستأجر هلا. واحد إنسان. مستأجر يعني. إيه. بني آدم. إيه. إيه بده يحط فيها مكرجي. ضروري لازم يعني. إيه ما بصير عنده غرفة فاضية يتركها، ما بصير. إيه. إنه ايوه. بده يحط فيها مكرجي. بيعطيه بالشهر 10 ورقات، 8 ورقات. إيه كان يعني إلى قيمة، كان جرام الذهب ورقتين ونص. ورقتين ونص، يعني بيطلع لهم شيء 3 4 جرام. بعدين ما عنده عفش مثل هلا، يعني عنده براد وغرفة نوم، ما في. وشاشة ما شاشة، ما عنده، حصيرة وفرشة ونملية هيك صغيرة. نملية. ايه. طب شلون كان عندهم مطبخ؟ شلون الغاز؟ وين الغاز؟ بالغرفة بتطبخ، ما في غاز. شو غاز؟ شلون؟ ببوت. الغاز؟ ببوت ببوت. هذا تبع الكحول وهيك بالشغل؟ لا لا، ببوت هيك قديم، هيك هيك بنكشوا. ايوه. تحط عليه الطنجرة، المرأة بتطبخ طبختها. ايوه. بده يطلع لبرا على الحمام، بيقول يا الله يا الله. يطلع. يقضي شغله وبيرجع بيرد. جدو عندي لك سؤال شوي، هو هيك شغل. تفضل. اخي هذا المكرجي اجى ببيت، تمام؟ بهالبيت ما في غير حمام واحد. ايه. والمستأجر والمكرجي انزركوا بنفس الوقت، هات لشو شو بدهم يساووا؟ شو؟ المكرجي والمستأجر. المكرجي بصاحب البيت. ايوه. ايه. نفس الشيء. ايه بيقول يا الله احم خلاص بستنى بقى. هذاك بيقول له في حدا. بده يستنى دوره. استنى دوره. على بكره بيروح على شغله. بعد فترة مثلا صاحب الغرفة بده اياها. بيقول له والله يا جارنا يا ابو سليم بدي الغرفة. إيه على عيني. بيطبق اغراضه، هذا هالنمليه والفرشه فيها والحصيره. بس قد شوي نمليه، شو شوي نمليه؟ نمليه بحط فيها اكل. نمليه. ايه نمليه. اكلاته يعني. ايه عواد البراد، يعني عواد البراد. ما كان في براد بذاك الوقت، هي الشغلة من 100 سنة يعني. أيوة. 100 سنة. اوه. بضب اغراضه واواعيه بهالبقجه، خاطف مع السلامة. نفس الحالة كمان بيستاجر الغرفة. مكرجي وبيقعد فيها وهكذا. حلو والله. ايه. يعني اخي تعرف افهمكم المختصر المفيد، واحد بني ادم، انت اخي انت عندك هيك بيت، تمام؟ عندك غرفة فاضية ما حدا عم يستعملها، بتجيب واحد هيك من الحارة بتقول له انا عندي هي مثلا غرفة، تعال بخدها ب10 ورقة. في دلال بيروح لعند الدلال بيقول له ايه، بدله على الغرفة. ايه دلال. ايه دلال. ايه من زمان يعني. ايه. طبعا يعني شيء جدا مفيد جدا عم يقول لي. وهي هي قصة المكرجة اللي حبيت شاركها أنا وياكم، فلا تنسوا تكتبوا بالتعليقات تعليق حلو هيك مثلكم إلي ولا جدو. تمام؟ جدو ما عم يتابعوني، قلهم يتابعوني. لازم يتابعون ليامن أفندي، كثير كثير عنده شغلات حلوة. وصلوني لل 200,000 لأنه حساوي لكم أكلة قشة على الأول. مين ما رنيته بيرن. ايه. واحمدوا الله إنه معكم مكرجي في البيت يقول عليكم. يلا مع السلامة.